وزي ما التيفو بيقول ملك اللعبة عاد إليكم من جديد. المسلوسي اللي بدأها قدام أرتا سولار وهو اللي خلانا نرجع تاني ويبقى فيه أمل، هو اللي ختمها وهو اللي خد نجم المباراة النهارده. قمة الإثارة قمة الإثارة. قربت يا رجال، قربت. هي بقى جول. هذا ما نجمش. برشا يا مسلوسي. نجم المباراة ونجم قلبي ونجم حياتي ونجم كل حاجة تتخيلها. برشا يا مسلوسي. الزمالك اللي ابتدى المباراة ضغط عالي على الجماهير طبعا، مع ضغط الجماهير وصوت الجماهير اللي هز الملعب كله، والناس اللي تعبت ومن ضمنهم انا لسه جاي حالا من الاستاد ولسه جاي وانا طالع عين امي، انا مش حاسس بضهري بس كله فدا الزمالك. نزل ضغط عالي، ضيع كورتين كانوا في الاول خالص هيجوا جون لحد ما احمد حمدي ربنا نصر وجاب الجون الاول، وهنا كانت المدعكه. ثم كالعاده وانا ما بحبش الزمالك يسجل في الاول، لانه لما بيسجل في اول ماتش لازم بيرجع. يعني هو الزمالك نازل تقريبا التارجت بتاعه اجيب جون، جبت جون في الاول هدافع، رجوع تام، ساب الاستحواذ كله لنهضة بركان، لدرجه ان في كذا كره كانت خطيره وقعت قلوبنا احنا كزملكاويه. الشوط الاول خلص بهجمه لنهضة بركان، هي جون، هي مكانها حرفيا الجون، بس ربنا اللي سترها. سيف الجزيري زي ما هو كان سبب في من ضمن الاسباب ان احنا نكسب هناك، هو وزيزو طبعا، فمامته هيبقى سبب ان هي تخش الجنه مننا احنا، لان هي وسيف الجزيري خد كميه شتايم، يعني تقريبا مامته مش محتاجه تعمل حاجه تاني في الدنيا غير ان خلاص هي هتموت هتدخل الجنه. حسام عبد المجيد، انا عايز اعرف انت بتلعب كوره ازاي؟ انا عايز اتكلم معاك واحده كده. طب بلاش بتلعب كوره ازاي؟ دخلت نادي الزمالك ازاي؟ يعني سيبك اي حد بيلعب كوره دلوقتي، دخلت نادي الزمالك ازاي؟ انت اخرك نادي درجه رابعه، ما تعديش يعني، ما توصلش لدرجه ثالثه كمان. طبعا في النهايه الزمالك بطل الكونفدراليه للمره الثانيه في تاريخه واكتر من النادي الاهلي. تعالى بقى قول لي انت عندك كام بطوله كده في الكونفدراليه؟ عموما انا هسيبكم في الاحتفاليه دي.